was all about you, your strength is gone, and I played you. What was all about you, your strength is gone, and I played you. احساس غريب انه جايه كجست, بس طبعا احساس حلو كمان انه جايه كجست. وبعد الاكاديمي امبارح لما دخلتهم وقعدت معاهم حسيت نفسي فعلا في الاكاديمي تاني. فدلوقتي هعيش تجربه جديده. اول حاجه لما نزلت مع رنا في الجيم عشان نرقص حسيت نفسي بتمرن مع باش وناصر عشان برايم او حاجه. ولما طلعنا فوق في الليفينج روم كلنا قعدنا مع بعض وهنينا وكده, حسيت كمان نفس الحاجه كنا بنعملها. فكان احساس حلو طبعا, بس كمان حسيت نفسي عايزه شويه ارجع ستار اكاديمي, بس في السيزون بتاعتي كمان اشوف كل اللي سبتهم من كل السنين دي. بعد كل السنين بعدين انا على المسرح برجع بعمل لك انترفيو. ايوه انا طبعا, بس بعد كل السنين دي I have the mic now. Yes. So it's my turn. I'm so glad على نجاحك and your success. Thank and you you're so adorable much. ونحن كثير مبسوطين فيك الليله. I'm sure you're gonna rock it on stage, you're gonna be amazing, and thanks very much for coming.